السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباشرة من مدينة تمارة، مباشرة بالضبط دوار بالمكي الغربي جامايكا. صور حصرية داخلة ومن داخل دوار مكي الغربي. إليكم بعض المشاهد لمخلفات هدم دور الصفيح بدوار المكي الغربي ضمن مشروع الملكي للقضاء على دور الصفيح تحت إشراف قائد الملحقة الثامنة السيد حسن العفيفي. الدوار الذي قريبا سوف يلي دوار الأهر حارث بالمسيرة 1 الذي أصبح في خبر كان ضمن المشروع الملكي كما ذكرت سابقا. غادي تشهد مدينة تمارة واحد مشاريع كبرى، منها ترامواي أو المار من مدينة تمارة والمتجه نحو تمسنا والقادم من الرباط. هذا اللي كتشوفوه في الصورة هو مسجد النصر اللي دام ودام كتير. اللي غادي يوقف هنا غادي يشوف أن دوار المكي أو لا غمضتي لي عينيه وحطيتيه في هذا المكان بالضبط ما غاديش يعرف أنه هو دوار المكي، غادي تلف. أنا من أهل المكان وأهل هذا الدوار هذا، وحسيت براسي غريب ملي رجعت نشوف هاد المخلفات البناء وهاد دور الصفيح تبدل 100% كيف ما كتشوفوا. هذا هو الحال. الناس الله يحسن العوان، ما كرهوش محسن، ولكن كما تيقولوا الشيء نص شيء احسن من لا شيء. وواحد الرسالة اللي بغيت نوصلها في هذا الفيديو، أن أصحاب المنازل أو ديور الكرا كيف ما كنقولوا يحاولوا شوية يديروا بواحد الثمن رمزي، الثمن اللي هو ناقص كما كنقولوا على قد الناس ديال البرارك. كل اللي كراو كراجات ب50,000، 60,000، علاش؟ ماشي حشومة تستغل هاد الظرفية ديال الطلب أكثر من العرض وترفع من الثمن وسومة الكراء. راه ماشي حشومة وعيب وعار. خاص كل واحد فينا تكون عنده واحد الغيرة، واحد الإنسانية فينا اللي هادي اللي قلالت إلا في القليل. علاش؟ أنك أخوك المسلم ما لاقي فين يكري، تتلقاه سيمانة هو كيدور على الكرا، كاين اللي جبات في الزنقة، كاين اللي فرق ولادو عند الناس، كاين ومشي باش في الزنقة، كاين اللي مشى للبلاد بين ما لقى الكرا. علاش؟ ماشي حشومة. علاش ما نساعدوش بعضياتنا ونوقفوا مع بعضياتنا ونشوفوا شي أسرة معوزة اللي ما فحالهاش ونوقفوا معاهم ونقول لهم اجي تسكن، اجي تسكن، الله يسهل لك ما تعطيني والو. نحاولوا نغيروا من هاد الطبع ديالنا، الطبع الأناني، طبع الطمع. الله يهدي الجميع، ورمضان مبارك سعيد، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.